ألقاب الشعراء. أنا تلقيت لقب الله يجعل الجنة والله يرحمه رشيد الزلامي. لقبني بلقب سيف الهيلة، واللقب لا جاء من رشيد ومن رجيمتكم شرواكم، ترى ما يحملك حمل كبير. كنت في حفل أكاديمية الأمير محمد بن نايف، وكان فيه في قصيدة يوم يقول لا قالوا مدري شاعر عتيبة بقول لا زال رشيد الزلام، لا قالوا شاعر خنورة بقول لا زال حي خرب بن هذاب. عطنا قصيدة لا قالوا ايش؟ القصيدة ماني بحافظها، طويلة القصيدة. البيت شو يقول؟ فيها البيت ما مسكت البيت، القصيدة طويلة. قام رشيد وسلم علي وعرفت. عطنا البيت عطنا. لا قالوا والله ماني بحافظ يا بندر. بيت من قصيدة لك ما انت بحافظه؟ والله ماني بحافظه. لا قالوا من هو هذا اللي لقبوك عليه سيف الهيلة. والله هذا المعنى اللي فيه، هذا اللي انا مسكت. قصيدة طويلة حول 35 بيت. لا قالوا شاعر الهيلة، مش يقول لا زال رشيد على مش يقول رشيد الزلامي. لا قالوا شاعر الهيلة؟ ايه مش يقول لا زال رشيد الزلامي. بقول موجود رشيد الزلامي. لا قالوا شاعر الهيلة بقول موجود رشيد لا الزلامي. ما البيت نفس المعنى نفس التركيبة، بس المعنى ما مسأل البيت ما مسكتك. قام رشيد لقبني، تلقيت من ناس وتكلموا دقوا على رشيد الزلامي. جيت عند عبد الله بن عون الشاعر الكبير ومسيه بالخير، كرمني بكتاب طابع لها الملك سلمان حفظه الله، وطلبت منه كتابة الاسم بيض الله وجهه. كتابة الاسم ايش؟ سيف الهيلة، لاني شاد من عبد الله بن عون من رشيد الزلامي افتخر فيها. انت طلبت منه ولا هو لقبك؟ رشيد الزلامي لقبني، ولا حتى رشيد ما كان يعرفني. طيب الحين يلقبك رشيد الزلامي علم من اعلام الشعر، على قصيدة انت ما تحفظ منها بيت؟ قصيدة 35 بيت ما هي موجودة في النت معك بالجوال؟ والله ما في. نبي نسمعها. والله ما برسلها لك. انا بالمشاهدين يسمعونها، انا اللي عندي قريب. انا ماني بقصايد، ترى عندي قصايد حول 250 قصيده ما هو عندي. انت لعبت في البيت، جيت بتذكر ولعبت فيه. قلت له قالوا من هو شاعر. قصيده كملها يا بندر، لها الان حول 4 سنوات و3 سنوات.